تخفيفا على أبنائنا غير القادرين من الطلاب بمركز ومدينة الحامول بكفر الشيخ، نظمت أمانة مركز ومدينة الحامول بكفر الشيخ معرضا لمستلزمات المدارس. انت مين؟ انت اللي في منك في الكون كتير، ولا انت عارف انك انت غير؟ لك خط سير تمشي له مشاوي. انت مين؟ بتحب نفسك بس وغيرها مفيش، ولا اللي عشان الناس دايما يعيش زي السحاب كله مطر والخير؟ انت مين؟ متردد في الحياة بين البنين، ولا اللي عارف رايحة الخطوة فين؟ قلبك جريء ومحدد الطريق. التاريخ بيقول ان البشر هم نوعين، ناس بتأثر وناس متفرجين. طب وانت مين من الاتنين؟ انت استثنائي مش زي الباقي، شايف بكرة وباصص لبعيد. انت مش حاجة عادية، النسخة الأصلية مفيش منها وضد التقليد. انت اللي لمعت النجوم بتبان في عينيك، انت اللي كل ما فيك بيقويك بيعليك، انت اللي عمره ما لحظة خاب، انت اكتشاف ومين يقدر عليك، انت احلى حاجة فيك. قولها انت استثنائي مش زي الباقي، شايف بكرة وباصص لبعيد. انت مش حاجة عادية، النسخة الأصلية مفيش منها وضد التقليد. ما بتعشمش في الدنيا ومش مستني ضربة حظ، كتير عالراس طبول دقت وتبت في الأرض ولا بتهز، وزي الريح ولا بهدي، ولو قدامي بعدي، وزي الريح ولا بهدي، ولو قدامي بعدي. ماليش آخر ومن الآخر ما عنديش شيء أبكي عليه، ما أنا راضي. ولو سكتها بعد بلاد هكمل أصلي ما باملش، ومهما تزيد خطر وبعد بزيد في عناد ما بيقلش، وزي الريح ولا بهدي، ولو قدامي بعدي، وزي الريح ولا بهدي، ولو قدامي بعدي.
ماليش آخر وبالآخر ما عنديش شيء أنا أبكي عليه، ما أنا رايح. لكل الناس في دايما حلم تحلم بيه، وانا كان حلمي على قدي ونفسي اعيش، ولما رميت عليك حملي شاركتني فيه، ايدك في ايديا من الاول ما بتسيبنيش. يلا يلا نكمل سكة مشيناها، يلا نفرح سوا باللي احنا حققناه، يلا هانت خلاص وانا وانت قلناها، احنا نقدر وده اللي انا وانت اثبتناه، وخلاص فاضل تكة على اخر السكة، لسه تكة كان ناس كتير شكة وشوفوا رحنا لفين، وخلاص فاضل تكة على اخر السكة، لسه كان ناس كتير شكة وشوفوا رحنا لفين. خلاص فاضل تكة على آخر السكة، لسه خطوة جابت خطوة وشوفوا رحنا لفين. تلعبني ألعبها وبواجه الدنيا وبغلبها، وتشكك وانا واثق فيا واللحظة الصعبة بعديها، فرق وماليش ملكة لو حتى السكة ماهيش سالكة، أستاذ في الشدة وبتعامل بسايسها وبقدر أمشيها. أنا سايق مركبي والكورة في ملعبي، أنا قدك يا حياة مهما تركبي، أنا ماشي بسكتي مهما هتلخبطي، أنا عارف قوتي فبراحتك خبطي. أنا الممكن مش ممكن الصعب مني يتمكنني، أنا حيرتي ما بغلبش تتعبني الدنيا ما بتعبش، أنا الممكن مش ممكن. بسم الله الرحمن الرحيم. مدام جهان السعيد عبد الفتاح، رئيس جمعية عباد الرحمن الخيرية النسائية تفتيش أبو سكين. احنا بنشكر الحاج محمد فطيم وحزب مستقبل وطن لأن هم متعاونين مع بعض لدعم الناس الفقراء والطلاب المحتاجين. المعرض بسم الله ما شاء الله بيضم كافة شيء وكل حاجة طبعا بالمجان، وده كان حاجة يعني حاجة حلوة قوي لأن بتساعد الناس على المعيشة والحاجات وسد الاحتياجاتهم. بالنسبة للمعرض إن شاء الله بيعتبر من أكبر المعارض على مستوى محافظة كفر الشيخ، وإن شاء الله معمول بطريقة تنظيمية جيدة جدا بحيث أنه يغطي جميع المدارس في إدارة الحمول، وخاصة في القرى والنجوع والأماكن البعيدة. تم توجيه رسالة لجميع المدارس التابعة للإدارة بحصر جميع الطلبة اللي هم الأيتام واللي هم والمحتاجين، إن كل مدرسة تجيب كل الأسامي اللي عندها، وإن شاء الله بالتعاون مع رجال الأعمال وأهل الخير وحزب مستقبل وطن في الحمول والإدارة التعليمية ومسمناها هيتم تغطية جميع المدارس إن شاء الله، وإن شاء الله تكون تجربة يحتذى بها في جميع الإدارات إن شاء الله، وربنا يوفق جميع رجال الأعمال اللي ساهموا في العمل ده وبعض الجمعيات الخيرية برضه اللي كان لهم دور كبير، وإن شاء الله دايما نتعاون على الخير وفي الخير من أجل أبنائنا في جميع الأماكن إن شاء الله. أهلا بكم أعزائي المشاهدين من جديد، ومعانا الأستاذ ياسر البرجي مدير إدارة الحمول التعليمية بكفر الشيخ، يكلمنا النهاردة عن المعرض السنوي للأدوات المدرسية الذي ينظمه حزب. الحقيقة جهد مشكور جدا من الحزب، وفي تلاحم كبير جدا في الفترة الأخيرة
شفنا مستقبل وطن متواجد معانا في مجال الرياضة، وفي الفترة اللي فاتت كان في دوري حزب مستقبل وطن، وكان مشروع كويس جدا ولامم غالبية الشباب. والنهاردة المعرض ده الحقيقة يعني حاجة فوق الوصف وفوق الخيال وممتاز. وفي الفترة الأخيرة الحقيقة يعني في تلاحم كويس جدا جدا جدا، وبنشكر كل قيادات الحزب على المجهود الرائع ده، ويعني كله في ميزان حسنات كل اللي اشترك وكل اللي عمل حاجة وكل اللي ساهم فيها من أجل رفع المعاناة عن كاهل الناس الغلابة والفقراء. ودايما يا رب كده في الزيادة، وتحيا مصر برجالها وشبابها، وكل سنة وانتم طيبين جدا. أستاذة راوية شعبان، أمينة المرأة من المركز الحمول. المعرض ده يعني حوالي عن 3000 طالب، الأطفال اللي هم الأيتام واللي هم محدود الدخل. طبعا المعرض كله بالمجان، الطفل بيدخل بياخد شنطة مدرسية فيها الأدوات الكتابية كلها، فيها الشوز، فيها المريالة، فيها الزي المدرسي كامل متكامل يعني. والفضل يرجع لربنا سبحانه وتعالى وحزب مستقبل وطن والحاج محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. والله زي ما انتم شايفين العظمة اللي معمولة، ربنا يبارك للقائمين على العمل ده. الحاج محمد فطيم طبعا الراجل الخير اللي ربنا يبارك له ويبارك لعياله. وانتم شايفين الكم اللي موجود والوضع اللي موجود ونشاط الحزب طبعا في الحمول. نشاط رائع، وبشيد بيه انا شخصيا، انا بشيد بيه وبشيد المجموعه اللي موجوده معانا، خاصه في دوري مستقبل الوطن اللي تم انهائه امبارح، وتم انهائه واقع، وكان يشهد له الجميع انه كان ناجح جدا. والحمد لله الحزب منتشر على الارض في مركز الحمول، والناس كلها اكتر الناس كلها بيطلبوا الانضمام للحزب وكرنيهات الحزب، واحنا ان شاء الله بننسق مع القياده ان شاء الله باذن الله، ونشوف الكم الكبير اللي موجود في مركز الحمول اللي بيرحب في دخول الحزب ان شاء الله باذن الله. بالنسبه للمعرض طبعا الصوره خير الدليل. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عزة عبد القادر صادق، موجه صفوف اولى باداره الحمول التعليميه. بصراحة المعرض جميل جدا، صحيح بنشرف بوجود الكم الهائل من السلع المستلزمات المدارس لطلابنا وأبنائنا اللي موجودين في الحمول وقراها، ونتمنى المزيد من رجال الأعمال ومن الحزب، وربنا دايما يوفقنا إلى ما فيه الخير إن شاء الله. الرحمن الرحيم. ليلى البسيوني الزيني، موجه أول تربية اجتماعية بالإدارة التعليمية. بالنسبة للمعرض بسم الله ما شاء الله، المعارض مش أول معرض ده أنا حضرت المعرض اللي كان في الصنايع، كان بسم الله ما شاء الله كبير جدا، وده في قصر الثقافة أكبر. وكل الشكر والتقدير للحاج محمد فطيم وأسرته كلها. وبسم الله ما شاء الله حزب مستقبل وطن حزب ناجح، وإن شاء الله بإذن الله في الزيادة، وإن شاء الله بإذن الله هنكون إيد واحدة. والمدارس بتشكرهم جميعا، لأن المدارس دلوقتي في احتياج للحاجات اللي عاملينها، وما شاء الله بإذن الله ربنا يكرمهم ويجعلوا كده في ميزان حسناتهم إن شاء الله يا حبايبي. مجاهد عبد الواحد، أمين لجنة الزراعة والري بحزب مستقبل وطن. اولا المعرض بصراحه حاجه لاول مره تحدث في الحمول بمحافظه كفر الشيخ كلها برعايه الحاج محمد فطيم والحاج عاشر عاشور امين الحزب الحمول. وطبعا نشكر اولا واخيرا الاستاذ كرم القرشي من البارع، الاستاذ محمد عبد المقصود، الاستاذ حسني عبد الحميد، ناس المحترمه بصراحه مغطين الحدث، ناس محترمين شرفتونا ونورتونا، ومكان جميل والحمد لله فضل ربنا على الناس والحمد لله رب العالمين. شكرا. السيد محمود السيد اسماعيل، كنت موجه اول عربيه والآن على المعاش، والآن أقوم بالعمل في لجنة زكاة مدينة الحمول الذي يزكيها ويقيمها ويقومها الحاج محمد فطيم رجل الأعمال الأوحد بالحمول وبكفر الشيخ جميعا. حضرتك تكلمنا عن المعرض النهارده. المعرض فكرته كانت قائمة على مستقبل وطن، حزب مستقبل وطن، حزب الشرفاء. هذا الحزب الذي أسس لبناء مصر الحديثة، هذا الحزب العظيم الذي ينتمي إليه يكون له شرف أن يعمل فيه، سواء كان صغيرا أو كبيرا، فقيرا أو غنيا، قادرا أو غير مقتدر. فالحزب يحمي جميع الطبقات المتوسطة والطبقات الفقيرة،
وبالتعاون مع لجنة زكاة من الحمول أقام هذا الحزب هذا المعرض العظيم الذي يعد فعلا أول معرض في مصر بأسرها، حيث به أكثر من 10,000 قطعة. على سبيل المثال 1000 لحاف، على سبيل المثال 1000 جاكيت، على سبيل المثال 1000 كوتشي، على سبيل المثال 1000 قطعة ملابس للتعليم الابتدائي، وهكذا الإعدادي والثانوي. وكذلك به أكثر من 5000 كراسة وكشكول وقلم وخلافه خاصة بالطالب. فالطالب الفقير يأتي إلينا يأخذ حقيبته ثم يملأها بكيفه على ما يريد. ابتدائي يعرف ماذا يأخذ، إعدادي يعرف ماذا يأخذ، ثانوي يعرف ماذا يأخذ، يملأ حقيبته ويخرج منها بكل فخر أنه من أبناء مصر التي تقوم على كاتف وعاتق رئيسنا وحبيبنا وفخرنا وفخر الأمة العربية كلها الرئيس عبد الفتاح السيسي، الذي يقوم بفعلا تحيا مصر وتحيا مصر وستحيا مصر رغم أنف الحاقدين الذين يريدون أن يقذفوا مصر في أي شيء، لكنه واقف لهم بالمرصاد. أعانه الله وحفظ مصر أمنا الحقيقية. معكم أعزائي المشاهدين من داخل قصر الثقافة بمدينة الحمول، ننقل لكم المعرض السنوي لمستلزمات المدارس التي تقدمه وتنظمه وينظمه حزب مستقبل وطن بأمانة مركز ومدينة الحمول. ومعنا الشيخ فرحات من أعلام الأوقاف وإمام المسجد الكبير بإدارة أوقاف الحمول. أهلا وسهلا بحضرتك، كل سنة وانتم طيبين. هو في الحقيقة يعني بنشكر حزب مستقبل وطن دايما اللمسات الجميلة لتخفيف العبء عن كاهل المواطنين وإخواتنا البسطاء. فالحزب ما شاء الله بينظم المعرض دوت سنويا عندنا في مدينة الحمول. بشكر كل أعضاء الحزب وأمانة مركز الحمول، ما شاء الله ناس يعني نشطاء جدا. وبشكر كل السادة والإخوة الأفاضل اللي قاموا بالمجهود الشاق بصراحة خلال الأيام اللي فاتت في تنظيم المعرض وإعداده. وكل الشكر والتحية لكل الناس في الجمعيات الخيرية ولجان الزكاة المشهرة المعتمدة اللي هم هيتكفلوا يعني توصيل الطلاب الغير قادرين لهذا المكان، لان احنا مش برضه هو المعرض الحزب مش فاتحه لكل الناس، هو مفتوح مجانا. يعني اي حاجه من الحاجات اللي حضرتك شايفها دي مجانا بدون اي مقابل، ولكن الجمعيات بتشارك في ان هم بيختاروا العناصر المفروض يعني المستهدفه اللي يوصل لها هذا الخير. فكل الشكر لكل الناس الافاضل اللي شاركوا بالمساعدات الماديه او بالمجهود او بتوصيل الشيء لمستحقه، وكل الشكر لحضراتكم لتواجدكم، وكل سنه وانتم طيبين. اهلا بكم اعزائي المشاهدين، ومعانا من داخل مدينه الحمول المهندس العشري عاشور امين حزب مستقبل وطن بمركز ومدينه الحمول، الذي له دور بارز في العمل السياسي والعمل الخيري والمجتمعي داخل مركز ومدينه الحمول. نتعرف عليه ليبرز لنا نشاط الحزب في الفتره الاخيره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العشري عاشور أمين حزب مستقبل وطن في مركز الحمول. احنا طالعين دلوقتي من كنا عاملين دورة رياضية وخلصناها امبارح. النهارده بنعمل معرض كبير تبع مستقبل وطن برضو اللي قايم به الأستاذ محمد فطيم برعايته يعني وعلى تكلفته الخاصة. هو عضو في مجلس حزب مستقبل وطن، وزي ما انتم شايفين كده حاجات كلها جميلة وحاجات كويسة ببلاش خالص عشان الناس الغلابة والناس الفقراء الطلبة والطالبات في مركز الحمول. بنقول لهم ان حزب مستقبل وطن ورا اي حد، اي طلبات ولا اي حاجه تقدر عايزينها نلبيها على طول ان شاء الله، واي طلبات خاصه او عامه هنأديها باذن الله تبع مستقبل وطن ان شاء الله. شكرا. من داخل قصر الثقافة نقلنا لكم أعزائي المشاهدين المعرض السنوي لمستلزمات المدارس الذي ينظمه حزب مستقبل وطن بمركز ومدينة الحمول تحت قيادة المهندس العشري عاشور وتحت رعاية الحاج محمد فطيم.